النكد عليكي. عاوز ايه؟ رجال من غير كافر، يعني انا مسلم، انا تبعه. اطلع بره. يعني ولا ميه بتيجي عدل ولا صرف بصرف عدل. حطيت المطبخ في الصاله والسباكه لسه في البلكونه. عاوز يا حضرتك المساحه بسرعه. المساحه الثانيه يا عبد الله. هي دي مساحه يعني؟ ده اخرة الحياه البدائيه اللي احنا وصلنا لها. ده اخرتها يا جدعان. جايبين الفرن دي زينه ولا ايه؟ مفيش طبخ. ما اعرفش بيشتغل ازاي، عامل زي المركبه الفضائيه، ما اعرفش دي شاشه الكترونيه ولا ايه دي بالظبط. دي مكنه تلفزيون ابيض واسود. ده والله شبهه حتى من ورا اهو. تلفزيون ابيض. تلفزيون. شوف له اريال بقى. نشوف له اريال ويعرض لنا من هنا. ده انت ما عندكش شاشه بقى، شوف له اريال بقى. ملوش لازمه، مش عارف اشغله، مش عارف ده بيشتغل ازاي ده. شغل اي زرار يا ابني. جربته الفرن نور، مش عارف، حاسس ان هو يطلب مني كمان شويه باسورد، مش شغاله بقالي ساعه. والنبي بطل هزار بقى، حد بقى يشغله ولا تقولي لي اطلب لكم دليفري. ازيك يا حاجه رنا؟ مساء الخير يا حاج ابو سيد. مساء النكد. كيف شايفين لابسها؟ ده ايه دي ايه؟ نشتري شمسيه نقعد بها في الدار تحت. الشقه عندي تغرق، الشقه كلها غرقت ميه، بقول لك اني قاعد تحت الشلالات. ده ايه يا ستي؟ معلش يا حاج ابو سيد، دي تجربه استوائيه مجانيه. ايه استويت ايه؟ هو انا ساكن في هواي؟ ده انا قاعد تحت هذا المطبخ بتاعك كله ما فيهوش ولا صرف ولا عاد ولا بفيه اي حاجه. استغفر الله العظيم يا رب. معلش يا عم الحاج، معلش والله احنا في مرحله السباكه لسه، ولا عارفين الميه رايحه فين ولا جايه. شوف انت عامله فيا ايه؟ استحملني. استحملك انت فين راس؟ استحملني. مفيش استحمال. استنى يا بس. طب نتراجع. اه يا جماعه زي ما انتم شايفين احنا في قلب الحدث، السباك شغال، المطبخ متبهدل والحيطه مفتوحه كاننا بنحضر لحفريات اثريه. الميه كانت بتنزل على الجيران تحت، والراجل اللي تحت تقريبا بقى يحجز مركب كل ما يدخل الحمام. هنصلحها بثانيه، بس الثانيه دي اخدت 12 ساعه. 12 ساعه معلش ثانيه يا جماعه. احنا لسه في مرحله هات المفك وهات الشاكوش. هنعمل ايه يا جماعه؟ يلحقونا. المطبخ راح، الارض غرقت، واحنا خلاص هنقدم طلب لجوء لاي بيت تاني. حد عنده مطبخ للايجار ولا شقه تانيه للايجار؟ حد عنده وقت يستضيفنا، حد عنده فرصه ياخدنا، حد عنده فرصه يقول انتوا فين يا جماعه من الميه والسباكه والمطبخ والقلبان والرمل والشقلبه. طبعا يا جماعه عايزين نقدم توضيح. هنعمل ايه؟ ده بقى عمو اللي بيعمل لنا كده الحنفيه دي. لحد دلوقتي ما وصلناش لمرحله ان احنا نشوف المرحله بتاعه الحنفيه دي، لسه ما ظهرتش على الشاشه ولا الساحه ولا حتى البلاط اتبلط ولا اي حاجه اتعملت. بس على مين؟ احنا قدها وقدود، ويا ما شفنا ويا ما دقت على الراس طبول. الوقت تشوفوا يا جماعه الخراطيم والحنفيات والدنيا هلها تشتغل. عمو بتاع المفك وعمو بتاع الصماويل بدأ يظبط لنا الحنفيات. بس المرة دي صحاب البيت قالوا ايه؟ معلش تجرى تاني نعمل حنفيات تحت الجدار بين البلاط وبين النار. احنا هنطلع الحنفيات بره الاطار، بس كلكم وحنفية الحوضكم. الوقت بدأ الدق وبدأ الطحن وبدأ الهاد. ادي على كل حنفية وعلى كل خرطوم وعلى كل ايه مرحلة من مرحلة السباك. طبعا يا جماعه الفيديو عباره ملخص عن 12 ساعه و12 سنه. 12 سنه دول يومين 12 ساعه 12 ساعه. وطبعا في توضيح بسيط لكل اخواتي في الله اللي بيحبوني بس يا جماعه. اخواتي في الله اللي حبوني وحبوا لي الخير وحبوا نور وعبد الله واقفين معانا باستماته وقوه. طبعا حبيت اطمنكم واقول لكم، وانا قلت في الفيديو اللي فات يا جماعه السباكه دي شغل صحاب البيت مش شغلتي. كتر الف خيرهم، بس بيتهم عام والدنيا باظت واحنا موجودين. كانت هتبقى سهله لو الشقه فاضيه. فتحنا كده على الجيران شباك، حبينا نتفرج عليهم ويتفرجوا معانا، يشوفوا الاحداث اللي معانا ويشوفوا البهدله اللي مليانه. طبعا ايه يا جماعه اللي بيكلف على الشغل ده اصحاب البيت، بس ما تنسوش البهدله والعركه والتكسير والرمل والشقلبه وكل حاجه في قلب البيت. ولو في فرصه اكيد يا جماعه ان احنا نطلع برضو اكيد يعني. ما طبعا انتوا عارفين القرى يا جماعه بيوتها دي بيوت عائلات، يعني كل عيله محتوي عيلتها من اولها لاخرها. كل واحد له شقه، ما بيدخلوش ناس غريبه على بيوتها، الا في بيوت بسيطه جدا هي اللي عندها النظام ده. والله بقى دي حسب ظروفها. استنونا طبعا نكمل لكم لخصنا الكواليس بقى.
يلا يا مخرج علمني. اضاف عند الفرزوليه مفيش طبخ برضه. ايه حد فاهم الزراير دي بتعمل ايه؟ ده فرن كهرباء ولا مركبه فضائيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. انا خلصت غسيل وعي يا اولاد. مساء النكد. ايه يا حاجه مساء؟ شوف خلتني لابس ايه؟ 3. مساء النكد. شوف خلتني لابس ايه؟ معلش حقك عليا. ناس تخليني اجيب شمسيه في الظهر. بسم الله الرحمن الرحيم. ازيك يا حاج رانيا؟ انا مثلا يا حاجه قصيه اتفضل. اتفضل ايه؟ مساء الخير على عينك وعلى عينك. ايه يا حاج رانيا؟ هتشغلونا مطبلاتيه ولا ايه؟ مش هيبقى احلى شنب ده؟ مساء الخير يا حاجه مساء اتفضل. مساء النكد عليكي. ايه شفتي خلتني اعمل افشع عليك. والله العظيم. مساء النكد يا ستي. مش عيب عليكي. شوفي مخليني لابس ايه؟ انه من المعيشه دي. اتفضل يا حاجه مساء. ايه مش عيب عليكي. دي مساء النكد عليك يا حاج رانيا. ايه يا حاجه بات. مساء النكد عليك. مش شايفاني مش شايفه ملبسها. 3. الشقة عندي بتغرى ولكني قاعد تحت الشلالات. استويت ايه؟ ده انا يلا عيد استويت ايه؟ ده انا مش عايش في هواي، ده انا عايش تحت حوض المطبخ بتاعكم اللي ولا في سباكه ولا في ميه ولا في اي حاجه. استويت ايه؟ انا مش ساكن في هواي، انا ساكن تحت حوض المطبخ بتاعكم. ايه بتغسلوا عليا؟ حوض المطبخ بتاعكم ولا في ولا صرف ولا عقل. ما انا استويت ايه؟ مفيش ولا 3. استويت ايه؟ انا مش ساكن في هواي، انا ساكن تحت حوض المطبخ بتاعكم، ما فيهوش ولا صرف ولا عقل ولا في اي حاجه، بيسقط عليا كل يوم ميه. معلش يا حاج معلش احنا في مرحله. وعاوز ايه؟ عيد بقى. ايه؟ صح؟ بطل بقى دي. فلت ازاي يعني اللي هو اضطرت. ما انا شايفاك المسيح الدجال من غير كافر، يعني انا مسلم. لا كان تبعه. لو انسان دجال بعدين في النص. كشمر وشك يلا. استويت ايه؟ هو انا عايش في هواي؟ ده انا قاعد تحت حوض المطبخ بتاعكم اللي بيسرب عليا، اللي ما فيهوش ولا صرف ولا عقل. معلش يا حاج معلش احنا في مرحله السباكه يابا، ولا عارفين الميه رايحه فين ولا جايه منين. مستحيل. هتجيبي لي شماسه في الظهر؟ اجيب لك شماسه. يدق الشماسه على البلاد. دق الشماسه. دي معلش دي ينفع للماسك. الماسك مين انت مخلي انا لابسها عشان ايه؟ مش عاجبك ولا ايه؟ وبعدين استويت ايه؟ ده انا قاعد تحت حوض المطبخ بتاعكم، مش قاعد انا في هواي، ده انا قاعد تحت حوض المطبخ اللي ما فيهوش ولا صرف ولا عقل ولا اي ولا ذمه ولا ضمير كمان. بيرمي علينا ميه كل ايه؟ استويت ايه؟ كمل يا غير. ايه استويت ايه؟ ده انا قاعد تحت حوض المطبخ بتاعكم اللي ما فيهوش ولا صرف ولا عقل ولا ذمه ولا ضمير. استغفر الله العظيم يا رب. تعال انت كمان. معلش يا عم الحاج معلش احنا في مرحله السباكه والله. طب اللي بالعصا انت ماسكها غلط. ولا عارفين الميه رايحه فين ولا جايه منين والله يا عم الحاج استحمل. يعني هفضل لابس زي شهور؟ شهور كده كتير عليا لو بقيت شهور. يعني خلاص اشتري لي شمسيه. اشتري لي موداك المصرف في المالديف. موداني تحت الجزر الهملايه. انت مالك ايه؟ يلا عادي. 3. ايه دي هو انا في ايه؟ استويت ايه؟ ده انا قاعد استويت ايه؟ ده انا قاعد تحت حوض المطبخ. ايه استويت ايه؟ هو انا قاعد تحت ايه؟ استويت ايه؟ هو انا قاعد تحت ايه؟ استويت ايه؟ هو انا قاعد في جبال ايه؟ 3. ايه؟ استويت ايه؟ هو انا ساكن في هواي؟ ده انا ساكن تحت حوض المطبخ بتاعكم اللي عرفنا ليل ونهار، ولا في صرف ولا في غرفة معيشة ولا عارف. مش عندي لسه عندي سلوك. حاول تهدي الوضع. انا قلت لك الكلام ده دلوقتي.
معلش لسه احنا شغالين في مرحلة السباق. بسخرية. نعملها من تاني؟ انت هتعيدي فيه لقطة منسية. يلا لقطة منسية. يلا يا عم كلمة منسية. لا يابا بيتحزم مش بحزم. بحزن. يلا روح ابدأ من تاني. انا مش عايز اعرف، انا عايز الحل وبسرعة. كل شيء رد الراجل. اطلع بره. ايه متحمرين كل شويه. عمل قصه المحمام والسلامه وبعدين كل ايه اتلم شويه. امسك بعيد شويه. لا انت ما تستاهلهاش كده. امسح. النبي تضربني عيب. هجيب لك النجدي. بصي بتحرش دول ازاي؟ متلكك متلكك ويجي لك انت يا عم. خد يا حاج خد عصايتك. طب ما تظبطيها. استحملني يا حاج. فين استحملنا والله احنا شغالين في مرحله السباق ولا انا عارفه الميه رايحه فين ولا جايه منين. قدر لي بس حالي وظروفي. الراجل ده ضربوه بالنار. يلا يا ست. يلا انت هتعمل من البدايه. يلا الرملة دي كم؟ ولا ده مش رملة احنا عشان نرمل. استنى، انا عايز ما فيش استحمال، انا عايز الحل بسرعة السريع ده. يلا انت لا المفروض استنى تقولها. ما فيش استحمال، انا عايز الحل بسرعة. استنى بس. طب وعملت نزل بلا صوت من رافع الباب. لا لا ما يبقاش النهارده.